الكاميرا بتصور 61 ميجا بكسل. ما اعتقدش انك لو مصور بتحتاج تفاصيل كتير في صورك، هتحتاج اكتر من كده. يا مساء الفل عليكم، ايه الاخبار؟ انا اسلام ناجي، بورتريه فاشن فوتوغرافر، والنهارده فيديو جديد. فيديو النهارده بالتعاون مع سوني. الكاميرا اللي هنتكلم عليها النهارده هي الاي 7 ار مارك 4. الكاميرا ديت من 2019 ولحد النهارده ثابته نفسها بقوه. خلينا نعرف الاول ان لاين الاي 7 ار دوت موجه للبروفيشنال فوتوغرافرز اللي بيحتاجوا تفاصيل كتير قوي في الشغل بتاعهم او يطبعوا على مساحات كبيره. تعالوا بقى نمسك الكاميرا واحده واحده ونشوف فيها ايه مميز. ما اعتقدش انك لو مصور بورتريه او فاشن، فود، لاندسكيب، اي نوع تصوير بيحتاج تفاصيل كتير هتحتاج اكتر من ال 61 ميجا بكسل. ولو احتجت اكتر من كده فانت ما قدامكش بعد الاي 7 ار 4 غير الميديم فورمات. انا دايما بصور هاند هيلد، فيهمني ان دايما الصور تكون ثابته، وده اللي بتقدمه الاي 7 ار 4 عشان ال 5 اكسس امبادي ستابلايزيشن اللي موجود فيها. وكمان الكاميرا فيها 567 فوكس بوينت، يعني بتغطي لي 74% من الفريم بتاعي بالفوكس. ده غير ان فيها ريل اي فوكس تراكنج، وكمان فيها ميزه مهمه بالنسبه لي ان اقدر اغير الفوكس بوينت من العين اليمين للعين الشمال او العكس بسهوله جدا وبضغطه زرار. 61 ميجا بكسل، فوكس سيستم قوي، 5 اكسس امبادي ستابلايزيشن. دي المعادله اللي انا محتاجها عشان احقق الشاربنس، ودي اكتر حاجه بتتميز بيها الاي 7 ار 4. الايزو، وزي ما احنا عارفين مع الميجا بكسلز العاليه مش بناخد اداء في الايزو قوي، بس الاي 7 ار 4 بتديني رينج كويس جدا للايزو من اول 100 لحد 32000، وبتقدر تاكستند الرقم دوت لحد 102000. الكاميرا التوجه بتاعها الاساسي للفوتوجرافرز، بس لو حابب تصور بيها فيديو فالكاميرا بتصور 4K لحد 30 فريم بير سكند، وبتصور فول اتش دي لحد 120 فريم بير سكند، وفيها اس لوك 3 و اتش دي ار اللي بيدوك قدره الديناميك رينج كامله بتاعه الكاميرا. الكاميرا دي بتصور ان ابسولوت سايلنس، يعني لو انت بتصور وايلد لايف ودوست على الشطر مش هتسمع اي صوت ليها. واخر حاجه بالنسبه لي الواي فاي والبلوتوث اللي بيخلوني اعمل وايرلس تيدرنج واصور بدون اي كابلات. البيلد كواليتي، الكاميرا ويجر سيل، وكمان البادي فيه زراير في كل حته تقدر تعملها كاستمايز لاي حاجه انت عايزها في شغلك. الشاشه تلت سكرين. اما بالنسبه للمنافذ الموجوده في الكاميرا فانت عندك مايك، سماعه، مايكرو اتش دي ام اي تايب سي، ومايكرو يو اس بي. الكاميرا فيها 2 كارد سلوتس، الاثنين للاس دي كارد. الجريب بتاع الكاميرا كبير الى حد ما، فهيكون مريح جدا في مسكته لو انت بتقعد تصور لاوقات طويله، وهتقدر تتحكم في الوزن بتاعها كويس. وفي الاخر من خلال تجربتي للكاميرا ديت خلال 3 سنين هوريكم شويه صور متصوره بيها. بس وبكده تكون دي تجربتي للاي 7 ار مارك 4.